بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل هذا البير صدقة جارية بإذن الله تعالى عن مرحومة فاطمة حاج مرحوم عبد المنعم حرات مرحوم محمد وليد حرات بقبول الحسن، واجعل مثواه الجنة الفردوس. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجزه عنا خير الجزاء. اللهم اجعل هذا البير صدقة جارية بإذن الله تعالى. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا الرحمن الرحيم.